من يحب ولفه بيكم؟ يرفع ايده. يرفع ايده، اريد تطيح شايات التفيده. الله، قانون العشق مثل التصاوير. مثل التصاوير، القديمة تصير اعز من الجديد. قديمة تصير اعز من الجديدة. طعم كل شيء قديم تحسه بيروح. الله، مثل بيت اللي مثل طعم الاخبار اللي بالجريده. مثل طعم الاخبار اللي بالجريده. من تقعد بعمرك تعزل ايام، تلقى ايام من عمرك فريدة. يا طعم الجقاره وانت سهران. الله، توردها وتفكر بالتريده، وتمر رسومه بيك وتصرخ الله، مثل بيت اللي يجيسك بالقصيدة. اللي يدفيك وانت بكلها بردان. يقرب المسافات البعيدة. تجي وتصيحه من فطر الحياطين. نار فراقك تموع الحديدة. يا عم كبير الحب الاول. احد يعيش. احد يعيش ويظل معزول عن وجه اللي يريده، مثل طير الزريج بقبة إمام، لا تجناه ولا تقدر تصيده. هنا الشايب يحاكي نفسه، ها عقلي شو مخبوص واسمع ضجيجه، بس لا ذكرت رسوم وجه العتيجه. يقولهم عمي قبل كان الولف يخبز وولفه يفوت ويسمعها حكي، بس تستحي وتدور تخجل، والحمار يلون الخدين من حرورتك وحرورة التنور. ويقول لها الصبح باكر الروح، باكر الروح نزور، واجيب لك علق وانذر الحب ننذور، ومر على المقبرة واحجز اثنين قبور، بالمقبرة تصيرين جيران اريدك، بلك الرمل ينزاح واتكم كشيد.